essayez de taguer vos amis s'il vous plaît et de partager au maximum le live. تفهمنا؟ Bien. دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. انا فرحانه بزاف كما العاده انني كنتلاقى بكم في موعد يومي جديد، المواعيد اللي خديناهم واللي لانسيت بهم المبادره ديال الكوتشين للجميع، لان هذه السنه كانت سنه استثنائيه في ظل وباء الكورونا، وكان من الضروري علينا حنا كاوتور وكدي كوتش وكاساتذه اننا نمدوا لكم اليد ديال الدعم ونعاونكم لتخطي هذاك الحاجز النفسي الرهيب اللي كان عندكم وعند الاسر ديالكم وعندنا حتى حنايا، والحمد لله اللي بدا كيعطي الثمار ديالو. انا بعدا كنشوف الناس اللي كنتواصل معاهم في الخاص فرق كبير من المره الاولى كيفاش بديت معاهم لدابا، والحمد لله هم في تطور مستمر والباب مفتوح لكم كاملين. اللي عنده شي حاجه ملحه يتصل بيا. دونك عندي لاشين يوتيوب حجي فاطمه الزهراء وغتلقاو اللوغو ديال الكوتشين، ولا باج فيسبوك سميتها فوتر كوتش سي موا حجي فاطمه الزهراء. نيزيتي با لي بيرسون اللي خاصهم ان اكومبانيمون بيرسوناليزي يصيفطوا لي دي ميساج داكوغ، وانا غنكون في الرد وما تخافوش، راه كنبقى مع الانسان معاه، وراه الدراري اللي معاكم دابا في لاباج يقدروا يكتبوا لكم دي كومونتير بان الا هما غيبوا ولا شفتهم غبروا، انا اللي كنصيفط لهم دي ميساج باش كنشوفهم فين وصلوا، باش نفكرهم في لي زوبجيكتيف ديالهم ونخليهم دائما ايجابيين. اذا غنكملوا اللايف ديال التوجيه اللي جبدينا البارح. هضرت لكم على المقدمه، هضرت لكم على لو باركور ديالي بيرسونيل، شوز اللي ما كنبارطاجيهاش بزاف، ماشي ما كنبارطاجيهاش يعني ما بالعكس كنبارطاجيها في الوقت اللي خصها تكون كمثال وباش الانسان يقتدي بها وباش يعرف بان ما كاينش شي واحد، لان لكل جواد كبوه وما كاينش شي حد ما طاحش باش يعاود ينوض ويكمل المسيره. الناس اللي لقاو مثلا مسيره اعتياديه وما وقع فيها والو راه ما عاشوش تجارب وما وقعوش في الفشل، ولا ما وقعتيش في الفشل راه ما كتعلمش. نهار يجيك الفشل الاول غيكون ذريع بالنسبه لك وتقدر تفشل فيها وتكون الضربه القاضيه. الوغ كو الا كنتي من صغرك كطيح وكتنوض وكطيح وكتنوض كتربى على ثقافه يعني الغلط وعلى الفشل. ما كنقولش اننا نوليو مدمنين عليه، لان عارفين حديث الرسول صلى الله عليه وسلم كيقول لك لا يلدغ المؤمنون من الجحر مرتين، يعني ما يمكنلكش. وماشي هذه القضيه التفسير ديال العلماء ماشي غير ضروري انت تغلط جوج مرات. الا كان الصديق ديالك ولا الاخ ديالك طاح في واحد المشكله راه هو مؤمن وانت مؤمن، ما خصكش تطيح في ديك المشكله اللي طاح فيها هو وتقتدي به وتحاول تافونسي وتكون عندك انت مشكلتك وتطيح منها وتنوض. هكذا تستمر الحياه. علمونا حشومه هذا الشيء وعيب وما خصكش تسقط، السقوط بانه كارثه، لا هذاك الشيء تحروا منه، قطعوا القيود المجتمع. شوفوا هذاك الشيء اللي كديروا فيه شنو مصيره الله سبحانه وتعالى. الا كان حلال واش الله حرم الفشل؟ واش وربي تيقول لك باب التوبه مفتوح وكل ابن ادم خطاء وخير الخطائين التوابون. وربي كيقول لك هادشي كله، وربي تيقول لك وتيقول ليه تيقول ليه ابليس عدو الله، تيقول ليه انا بعزتك وجلك لاغوينهم حتى حين، يعني نبقى حياتي كامله وانا مجند الجنود ديالي اللي هما الشياطين انهم يديروا الغوايه لبني ادم. وربي سبحانه وتعالى تيقول ليه ولا لا ان استغفر ما داموا يستغفرون، انني اغفر لهم ما داموا يستغفرون. يعني من غير ابليس تحدى السيد الله سبحانه وتعالى وقال له انا غنبقى ندير لهم الغوايه، قال لي بقى دير لهم الغوايه انا موجود، كيف ما هما كيستغفروا انا كنغفر لهم ونشوفوا شكون غيربح فينا. واكيد ان الله سبحانه وتعالى هو اللي غيربح، والناس اللي تعلقوا بحبل الله هما اللي غادي يربحوا. اذا نرجعوا للموضوع ديالنا اللي هو التوجيه. البارح هضرت لكم على المقدمه ديال التوجيه وقلت لكم شوفوا شنو باغيين ديروا، شنو باغيين تكونوا. ملي قلت لكم واحد الحاجه نسيتها، انني هضرت غير على المهن وكيفاش كتشوفوا المهنه. كاينين منكم اللي باغيين يديروا مشاريع خاصه، اللي ما باغي حتى حد يحكم فيه، ما باغي يكون عنده مدير، ما باغي يكون عنده وقت، ما باغي يخدم بلا كادونس ديالو وبالمجهود ديالو الخاص ويدير تقنيات ويدير اعمال اللي يديفلوبي بها لو بيزنس ديالو. هادشي اللي بغينا، لان مؤخرا قبل من وباء الكورونا الملك محمد السادس يعني دار واحد المبادره رائعه ديال لونتربرونيا اللي سميتها انطلاقه، وعطاها يعني يعطيها بمساعده هائله للشباب اللي عندهم حاملين المشاريع. ولكن نتوما باقيين بعاد على هذا لو ستاد. غير بغيت نقول لكم الا كانت عندكم فيزيون ديال لونتربرونيا وباغي يكون عندك مشروع، ما تبقاش تقول انا ما عنديش الفلوس، انا ماشي لاباس عليا، انا ما واردش، انا راه تو تي بوسيبل. خاصك غير تشوف انت راسك شنو بغيتي دير. الا كنتي باغي دير مشروع خاصك تعرف بانك خاصك دير لا جيستيون دير الماناجمنت وهذا باش تكون متحكم في لو بيزنس ديالك. تري بيان. دونك البارح دابا نتوما عايشين في لا فيزيون ديال شنو بغيتو ديروا من بعد. اليوم جيت نهضر معكم على افاق ديال كل شعبه. الوقت ما غيكفينيش باش نقول لكم المدارس والجامعات كلهم في كل شعبه. غنسالي لو لايف، غندير لكم في ان كومونتير
لي زيكول ولي زونيفرسيتي ولي فاكولتي اللي لي بكل شعبه غنديرهم لكم اون كومونتير، دونك تبعوا معايا حتى الاخر. ولكن هذا ما تيعنيش انني داكشي اللي عقلت عليه كامل غادي نقوله لكم باش نحاولوا نربحوا الوقت. غنبداو بالشعبه الادبيه وغنعطيها اهميه وغنهضر عليها. علاش؟ لان كلشي تيقول لك شنو هما الافاق. اصلا جاوني اسئله بزاف في لي لايف ديالي شنو هما افاق الشعبه الادبيه استاذه، والناس كلهم تيحقروا هاد الشعبه في البلاد. ما عرفتش علاش الشعبه الادبيه محقوره في المغرب، الوغ كو الشعبه الادبيه كتخرج لينا محامون، كتخرج لينا اساتذه، كتخرج لنا ادباء، كتخرج لنا شعراء، كتخرج لنا ممثلين، كتخرج لينا قضاة، كتخرج لينا دينوطيغ موثقين. ما فهمتش هادو كلهم واش ما عندهمش لو بوا ديالهم في المجتمع؟ ما يمكنش. انا نعطيكم واحد القصه ثاني معيشه، لان ملي كنعطي فيو كو جو سوي بروف دو مات، يعني ما كنعطي شي حاجه ما كنعطيهاش بدون برهان، ما كنعطيش اون بروف. نعطيكم واحد الحاجه بسيطه. ملي عقلت يومني عاودت لكم على لو بروبليم اللي طرا لينا مع الشركه واضطرينا اننا نخرجوا لافاق اخرى وتم اختياريه التعليم. وقلت لكم مشينا باش نطلبوا من القضاء انه ينصفنا وناخذوا فلوسنا. مشينا ناخذوا استشاره قانونيه من عند محامي. تخيلوا معايا ان الاستشاره القانونيه طلبت لنا 1000 درهم في ساعه ديال المكانه. الوغ كو الطبيب اللي عنده باك بلس 14 ولا باك بلس 16 ولا باك بلس 8 كاع الا كان داير غير ميدسان جينيراليست، الا دخلتي عنده غتدخل عنده 200 300 درهم الى طار 400 درهم. تخيلوا معايا محامي 1000 درهم لا كونسلطاسيون. ويمكن لكم تيقنوا من هادشي اللي تنقول، سورتو هادوك اللي اسمائهم معروفين واللي تيبانوا في التلفازه واللي عندهم دو ليكسبيريونس. ولكن الطبيب الا كان معروف سيكون معروف عنده ديك لا طاريف ما تيفوتهاش. شنو بغيت نقول لكم استنتاجا من هذه القضيه؟ علاش كتقولوا بان الشعبه الادبيه ما عندهاش افاق؟ المشكله اللي في الشعبه الادبيه التعامل ديال التلاميذ معاها. اون فوا كيطلع لا فاكولتي وكيشوف راسو بان تلف بان لي داكشي كبير كيتوه وكي ابوندوني. اما التلاميذ اللي كيبقاو شادين وكياخذوا لا ليسونس ديالهم كيتبعوا الماستر ديالهم كيدخلوا لاحد المعاهد العليا لا ديال المحاماه ولا ديال القضاة لا هذا، راه المستقبل ديالهم مضمون والضامن هو الله سبحانه وتعالى. اذا غيروا الفكره ديالكم. الناس اللي في ادب عطيو لراسكم قيمه. الحاجه اللي ما كناش حنا كنا كنواخذوها على الادب ان كانوا الناس ما عندهمش معدلات كبار وكيصيفطوهم للشعبه الادبيه. اليوم ما بقاش خص يكون هادشي. الشعبه الادبيه خصها يمشيو لها الناس اللي عندهم على الادب، عندهم على ليكتور، عندهم على الشعر، عندهم على اللغات، وعندهم نقص في المواد العلميه، لان ذكاءاتهم مختلفه ماشي ذكاء رياضي. تفاهمنا؟ شنو هما افاق الشعبه الادبيه؟ دابا انت ان شاء الله نجحتي في هذا البكالوريا وتحلوا لك الافاق. عندك اول حاجه هي الجامعه او كليه الاداب والعلوم الانسانيه، وكتقدر دير فيها بزاف ديال التخصصات، منها الادب بجميع اللغات، يعني الادب العربي، الادب الفرنسي، الادب الانجليزي، والادب ديال اللغات اخرين. كاينه الصينيه، كاينه الكوريه على حسب المدن ياك. كاين بعد الادب كاين علم النفس، كاين علم الاجتماع، كاين يعني كاين التاريخ والجغرافيا، يعني كل ما هو اجتماعيات. هادشي كله كتقدر ديرو في لافاك. يعني الا نجحتي ب10 كتقدر تدخل دير هاد الشعاب. علاش حنا كنقولوا لراسنا الا جبتي 10 وغتقبل عليا غير لافاك؟ علاش عندنا مشكله في المغرب اننا حاقرين لافاك الوغ كو الدبلوم ديال لافاك. وكنتحدى هاد الهضره اللي تنقول الدبلوم ديال لافاك والحرم الجامعي وقدسيه الجامعه في العالم ككل مشهود ليهم، لا في انجلترا اللي فيها يعني لي غراند يونيفرسيتي، لا في امريكان اللي فيهم لي غراند يونيفرسيتي، هاد الناس اللي فيهم عندهم هافار وعندهم اوكسفورد وهذا. علاش ما هبطوش من شان الجامعه وحنايا اللي كتقول لهم مشى لافاك يقول لك مشى على لافاك؟ علاش؟ شحال من واحد تابر وتوكل على الله ويعني وكان عنده ان انغاجمون في لا فاكولتي ولا ان كادر سوبيريور ولا ان دكتور، عنده ان دكتورون ولا ان دكتور، عنده دكتور في التخصص اللي هو داير. دونك حيدوا عليا ديك النظره السلبيه. لا فاك انا عطيتكم دابا اضعاف الايمان. جبتي غير 10 نجحتي عندك افاق كبيره في الجامعه. تري بيان. مني غتسالي من الجامعه كاينين معاهد. قبل ما نشرح لكم عفاكم شنو هما المعاهد، بغيت نحل واحد لا بارونتيز لجميع الشعاب. كاين في المغرب عده انواع من الاختيارات ما بعد البكالوريا. كاين الاختيار اللي فيه باك بلس 2 هو اغلبيه تيكون التكوين المهني، يعني ليستيا ولا على حساب المراكش شنو سميتهم في المهم، ولكن اغلبيتهم سميتهم ليستيا، يعني معاهد التكوين المهني في جميع التخصصات. وكاين والبي تي اس ولي كلاس بريبا فيهم هادو كلهم فيهم سنتين، ولكن معاهد التكوين المهني بوحديتهم. من بعد نهضروا على البي تي اس. البي تي اس كيعطيك دبلوم تقني متخصص ياك، ومن بعد منه كاين لي كلاس بريبا اللي كديك مدارس الهندسه، وكاينين المدارس العليا الوطنيه بحال ليسكا او، بحال لو ان سي جي، بحال لينسا، بحال لينسام، بحال ليناب،
داكوغ. وكاينين لي زونيفرسيتي، لي زونيفرسيتي في المغرب الجديد دابا ولاو كاينين حتى البريفي، بحال لا ميديسين ولات عندنا في البريفي. سي فري كو دو لا جيستيون داكشي كان شحال هادي بريفي، مي دابا ولاو عندنا يعني جامعات عليا بريفي. الناس اللي مثلا ما جابش الميديسين في الدوله وما جابش الكونكور ديالو عنده ميسور ماديا يقدر يدير الكونكور يعني يدوز الميديسين بريفي. دونك انت عندك 4 ديال لي شوا، مثلا عندك التكوين القصير اللي فيه 2 عندك تكوين في مدرسه ياك اللي كيكون ما بين 3 أو 4 أو 5 سنوات وكتاخذ ديبلوم من ديك المدرسه من نهار كتبدا فيها، ولا في جامعه. وملي كنهضر على جامعه عول على النفس الطويل، لانك تقدر خصك توصل للماستر ديالك، غدير لا ليسونس كخطوه اولى، وغادي ندوزو حنا للسيستم جديد اللي كنتو عارفين ان غندوزو للباشلور، يعني غنردو لا ليسونس في 4 سنين، ما غتبقاش فيها 3 سنين، وغيولي عندك الماستر وعندك الدكتوراه. يعني الناس اللي كيمشيو للجامعه عندهم نفس طويل وباغين دبلومات عاليه وشهادات وكفاءات عاليه، ما نبقاوش نشوفوا لافاك بدنيويه، خصنا غير حنا نتعاملوا مع الامور بسلاسه. اذا نرجع للناس اللي عندهم باك بلس 2 اللي باغي باك بلس 2. كاينين الناس اللي ما عندوش النفس الطويل في القرايه، يقدر الا مشى لافاك دوزيام اني ابوندوني، يشوف ان لي موديول ديالو ما كيدخلهمش وداكشي لاشي وغيمشي ليه كلشي. هاد العينه كنصحهم يمشيو للتكوين المهني، يدير 2 ياخذ لو ديبلوم ديالو، يدخل لسوق الشغل، لان لي ديبلوم ديال التكوين المهني مطلوبين بزاف. علاش؟ لانهم كيعلموك ان ميتي، نوطامون دابا في هادشي ديال الديفلوبمون لا ديجيتاليزاسيون، داكشي كيعطيوك في 2 لو ماكسيموم دو بروغرام في الديفلوبمون في لا بروغراماسيون. كتخرج عندك ان ميتي، كتخرج تخدم باش تقاد لا يعني لا بارتي فينانسيير. سورتو الناس اللي مثلا ما عندهمش الوالدين ديالهم انهم يقدروا يصرفوا عليهم بزاف مورا البكالوريا، غتخرج تخدم، وتما الا اكتشفتي في راسك النجاح ولقيتي براسك ان عندك اون كارير، غتقدر ترجع تكمل اون ليسانس بروفيسيونيل اون فورماسيون كونتينيو، يعني تكمل بالليل قرايتك وتكمل الماستر. شنو بغيت نقول لكم من هذه الرساله؟ ان باك بلس 2 دابا ما بقاتش نافعه بزاف وما كتعطيكش ان بوا. خذها، كون ذكي، خذها، خدم. حسيتي براسك داك الصالير كافيك و تو طون سون وبخير، الله يكمل عليك. حسيتي براسك ما كافيش وفاقت فيك ديك الرغبه ديال تكمل قرايتك، ودابا انت مسؤول وعندك عمل وديكلاري في لا سي ان اس اس وكلشي، اجي نمشي نكمل بالليل وندير لا ليسانس في الفورماسيون كونتينيو. ملي كنقول لا فورماسيون كونتينيو هي لي كور دو سوار، تقرا بالليل ولا الويكاند وكتاخذ ديبلوم بحال ديال النهار تماما، وتساعدك ان يتزاد لك في الصالير ديالك ولا تبدل لو بوست وتقدم به دي كونكور اخرين. تفهمنا؟ وتقدر تكمل حتى الماستر بهذه الطريقه. دابا عندهمش نفس طويل غيديروا هاد 2 مورا البكالوريا يخرجوا يشتغلوا. نجيو نهضروا على الناس المتميزين وعندهم دي زامبيسيون وباغيين يجيبوا احد المعاهد العليا. وبغيت نفسر لكم واحد الحاجه، الفرق بين المعاهد العليا وبين الفاكولتي، لو بروغرام تقريبا اي لو ميم، غير في مدرسه كيكون قانون ديال المدرسه بحال اللي عندكم دابا في الباك، عندكم قسم، عندكم ديليغي، عندكم الغياب، عندكم يعني الماناجمنت هذاك الاداره قريبه منك حيت انت في مدرسه. وبيان سور الناس اللي مخولين يدخلوا المدارس هما الناس اللي عندهم معدلات عاليه، كنهضر على لينا ليسكا او لو ان سي جي انسي دو سويت. ولكن الناس اللي ما جابوش معدلات اللي تخليهم يدخلوا يديروا لي كونكور ويدوزوا هاد الامتحانات، ولا مثلا بعيد على لي كونكور، غير ان النقطه ديالك تكون عندك انتقال او يدخل المدرسه مثلا بحال لو ان سي جي، راه داكشي اللي غتقراه في لو ان سي جي بوندون 5 ans غتقراه في لا فاكولتي ديال ليكونومي، لو ميم كونتوني. وداير لي زيكسبير كونطابل اللي خارجين مثلا من لا فاكولتي راه بحالهم بحال الناس ديال لو ان سي جي، صوف كيما قلت لك هذاك لو ان سي جي كيقرا في ظروف ديال المدرسه، والاخر تيقرا في ظروف بوحدو. الا ما كانش عنده لداخل واحد لا ريسبونسابيلتي وكيمشي لي كور ديالو وكيدخل لونفي وكيبان ليه كبير وعامر وما كاين لا غياب لا يتبعك لا واحد، دونك كتقري راسك براسك. وهذيك هي في حقيقه هذيك هي طالب جامعي، هي هذيك هي الدراسات العليا حتى ما يبقى، لانك انت وليتي بلغتي سن الرشد، وليتي انسان راشد، خصك تحكم في راسك. المدرسه كتبقى تابعاك، ما غيبتي الا ما جيتيش كيعيطوا لوالديك لا تعطلتي انسي دو سويت. دونك دابا لا فيزيون اكلير، لا فاك راه ماشي قل من المستوى ديالها من معاهد ولا من حاجه اخرى. الانسان اللي مثلا ما تيجيبش شي مدرسه ويقول لك لا انا غنمشي نخلص على راسي بالفلوس، حيت لا فاك لا فاك راه فيها ان ترافاي دو كاليتي، دي بروغرام دو كاليتي، فيها دكاتره من الطراز الرفيع، فيها دي سونتر دو ريشيرش رائعين، الناس اللي باغيين يديروا الدكتور. دونك سمحوا لي كانت هذا، ولكن كان خصني نشرح لكم هادشي باش تكون عندكم اون فيزيبيتي وتقول انا فين، انا باغي نخدم عامين مورا الباك، لا انا غنصبر شويه وغناخذ باك بلس 5، ولا غادي نمشي للجامعه ونقدر نكمل في الدكتوراه ديالي. دونك انت خصك تقرر شنو بغيتي تكون. نرجع لكم لافاق الشعبه الادبيه. اذا ملي هضرت معاك على لافاك ديال العلوم الانسانيه والاداب، من بعد باقي لك عاوتاني لا فاكولتي ديالاش
ديال العلوم الاقتصاديه والعلوم السياسيه، هذيك حتى هي كتحل لك الابواب ديالها وانت مترشح ديال البكالوريا اداب. الا عندك باك اداب كتقدر تدخل دير ليكونومي، وهنا راه فيها مبدا تكافؤ الفرص. يعني الا كنتي لقيتي راسك انك خديتي الباك ديالك ولكن باغي دير مجهود وباغي تكون كونطابل ولا تكون ان فينانسيي ولا تكون ان جيستيونير ولا بغيتي تحل لو بيزنس ديالك، لا فاك ديال ليكونومي كتحل لك لا بورت. خاصك غير دير ان ايفور وتحاول تلقى دي زامي مع من تخدم اللي يشرحوا لك، يكون عندهم هما معلومات اوليه مثلا في لا كونطابيليتي وفي لا فينانس وفي الماتيماتيك فينانسيي اي انسي دو سويت. دونك ها هي حتى لا فاك ديال الاقتصاد كتحل لك بابها. عندك بزاف ديال المعاهد تقدر تدخل لهم انت في الشعبه الادبيه، بحال المعهد ديال الصحافه، المعهد العالي للصحافه، تقدر تكون صحفي ومهنه رائعه الصحافه. تقدر تكون المعهد العالي للمسرح والتنشيط الثقافي، حتى هو تقدر تكون ممثل ولا منشط برامج ولا مهم توسكي ثقافي. عندك المعاهد ديال العسكريه، كاينين دي برونش فيهم كيبغيو الاداب، كاينين معاهد ديال الدوله اداريه كيبغيو الاداب، كاينين باش ما نساو والو كاينين معاهد ديال الصحه كيقبلوا بكالوريا اداب. كنظن ان هادو يعني مجموعه من المدارس ومن الافاق اللي كتبغي الشعبه الادبيه. ما بغيتش شي حد يجي يقول لي شنو هما الافاق ديال الشعبه الادبيه، ولكن بالمقابل خاصك تكون انسان متمكن من القراءه والكتابه، لانك انت ادبي. يعني يقدر يكون في اي امتحان ولا كونكور غدوزو يعطيك اون ديسيرتاسيون، يعطيك تكتب تعبر دير واحد النص نثري ولا شعري، على حساب اغلبيه كيكون نثري. خاصك تعرف تكتب، وباش تعرف تكتب خاصك تقرا، وباش تقرا خاصك تنمي الرصيد اللغوي. بحال هضرت لكم على اللغه العربيه الفرنسيه والانجليزيه، وراه ما يمكنلكش تكون غادي دير الصحافه وما تكونش كتقن اللغه العربيه. والمشكله ان هاد الجيل عندنا مدرج، راه كنقولوا كلمات باللغه العربيه كاين اللي ما كيفهموا حتى واحد. علاش؟ لاننا تراجعنا على الرصيد اللغوي. حتى الصحافه دازت للتدريج، الكتابه الصحافه المكتوبه دازت للتدريج، الراديو داز للتدريج، ما بقاش داك الرقي في النيفو. دوكو النيفو طاح من الناحيه اللغويه. ولكن انت كنتي ان كونديدا ديال الاداب وبغيتي تلقى افاق، خاصك هذا الصيف تستغلو في قراءه الجرائد والمجلات والكتب اللي تعاونك انك على الاقل الا دوزتي مثلا مباراه شفويه ولا كتابيه تحاول تجيب ديك النقطه ديالك باش تدخل لذاك المعهد الا ما كنتيش باغي الكليه. بيان، هادو هما الافاق ديال الشعبه الادبيه. ندوزو دابا لافاق الشعبه الاقتصاديه، يعني شعبه الايكونومي الاقتصاد والتسيير. عندها نفس الافاق مثلا من ناحيه يعني لا كونستيتيوسيون، كاينه لافاك ديال ليكونومي، وديك الساعه كيكون عندك واحد يعني سبق كبير بالنسبه للزملاء ديالك، لا كانوا اداب ولا كانوا سيونسكس ولا كانوا سيونس مات. الا كنتي انت ايكونومي وطلعتي ودرتي لافاك ديال الايكونومي غتكون قاري تقريبا 70% من السنه الاولى كلها قاريها في 3 سنين ديالك ديال الايكونومي اللي درتيها في الليسي. عارف شنو هي الكونطا، عارف شنو هي الكونطا اناليتيك جينيرال، عارف شنو هو المات فينانسي، عارف شنو هما لي ستاتيستيك الدغوا. هادشي كله كتكون ديرو، يعني كتكون هذيك السنه ريفريش وتقدر تجيب بها 2 مونسيون فاسيلمون، وبالتالي كتاقلم في جو الامتحانات. كانوا عندك نقط كتاهلك. انا ديما كنبدا بمول 10 باش يلقى راسو بان عنده افاق. خصكم غير تجيبوا البكالوريا سا مارش وانتم غتجيبوا. قلنا يس وي كان دو ات. بيان، دابا غنشوفوا الناس اللي عندهم معدلات ما بين 14 الفوق كيقدروا يجيبوا معهد مثلا ديال لو ان سي جي. والمعهد ديال لو ان سي جي كاين تقريبا في المغرب بزاف د المدن، دار البيضاء، سطات، طنجه، اكادير، فاس، كاين بزاف. وهو معهد زوين اللي كيعطيك تكوين ديال 5 سنوات كتخرج فيها ان انجينيور فينانسيي ولا ان كونطابل ولا ان اوديتور على حساب لا برونش اللي بغيتي دير فيها لوديت، فيها بزاف د الحوايج على حساب انت شنو الميول ديالك والنقط ديالك في اختيار الشعبه من بعد في السنه الرابعه والخامسه من التكوين. من بعد لا كنتي من الاوائل ديال الدفعه كاينه ليسكا او، وانتم عارفين ليسكا او يعني المعهد العالي للمقاولات، الاداره والمقاولات، يعني راه معروف به على الصعيد الافريقي. معهد كيقبل حتى الافارقه، عنده اشعاع، الناس ديالو دائما كيكونوا دي غران كاد في لي غران سوسيتي. هذا كياخذ من 17 18 19 المعدلات الكبرى في المغرب كيدوزوا الكونكور ديال ليسكا او، لانه يستحق ذلك. الناس اللي باغيين يديروا لا ايكونومي وعندهم دي بون نوت ننصحكم انكم تفوكاليزاو على ليسكا او. لا كنتو من بعد باغيين ديروا لا جيستيون وباغيين ديروا يعني لوديت اي لا فينانس. بيان، كاينين معاهد اخرى اللي فيهم الشعبه الاقتصاديه، وكاينين كاع الافاق اللي محلولين مثلا يعني العلوم الاخرى والتقنيات حتى هما محلولين لكم نتوما يعني كاينين دي كلاس بريباراتوار ايكونوميك تكنيك اي ايكونوميك. اللي باغي يدوز مثلا مدارس الهندسه في لابارتي ايكونوميك ديالها كدوز 2 سنين من الاقسام التحضيريه الاقتصاديه او التقنيه. انا كما قلت لكم جميع لي ديتاي غنديروا لكم اون كومونتير، حاولوا غير تتبعوا معايا لو لايف ومن بعد غادي تلقاو جميع لي ديتاي على المدارس اللي عندكم كافاق من بعد الباك.
تري بيان. كاينين لي بي تي اس، لي بي تي اس كيكونوا في الليسي بحال لي كلاس بريبا، كدوز عامين ديال بي تي اس كتاخذ لو بروفي دو تكنيسيان سوبيريور في لا جيستيون ولا في لوديت ولا في لا فينانس. اي سي امبورطون بالنسبه للناس اللي دايرين ليكونومي وعندهم مقبولين في سوق الشغل، وتقدر تكمل بهم الماستر ديالك في اي مدرسه ديال الهندسه. تري بيان. كاينه مثلا لينا حتى هي ليكول ناسيونال دو لاركتيكتور مقبول، ولكن خص تكون معدل، لان كاينه وحده في المغرب. كان البارح شي واحد سولني، بنت سولتني على معهد ديال الهندسه المعماريه والهندسه ديال الانتيريور. وي بنتي كاين المعهد العالي للهندسه المعماريه اللي هو لينا ليكول ناسيونال دو لاركتيكتور، ولكن راه فيها الغربال وفيها الناس كيدوزو فريمون على راس البر، لان بحال ليسكاو، لان كاين معهد واحد في المغرب كامل. خصكم تخدموا ليه مزيان وتجيبوا اون بون نوت. بيان. ندوز دابا العلوم التجريبيه، يعني لي سيونس اكسبيريمونطال، واللي بحالهم بحال لي سيونس ماتيماتيك. كاين فرق بسيط. العلوم التجريبيه كاينين لا فاكولتي، دونك لي فاكولتي ديال ليكونومي محلوله ليكم، لا فاكولتي ديال لا سيونس، وغنهضر على لا فاكولتي سيونس. فيها الماتيماتيك، في مات انفورماتيك ولا المات ابليكي، كاينه الفيزيك، كاين الشيمي، كاين البيولوجي، كاين الجيولوجي. هادو كاع لي برانش اللي ولاحظوا بان البنيته اللي كاينه دابا في الفريق ديال راه وليدي اللي كتقلب على الفيروس او على الفاكسان ديال الفيروس، راه قرات في الجامعه ديال المغرب وقرات في لونيفرسيتي حسن دو كازا، وكانت بيولوجي جيولوجي، والحمد لله هي دابا اليوم فريق عالمي معتمد. علاش؟ لان المثابره والخدمه ديالها خلاتها ان تقول كلشي ممكن. علاش؟ وكاينين الناس اللي مشاو مثلا لا ميديسين في لا ميم بيريود وما قدروش يبانوا، تلقاه طبيب دابا مثلا في الكابينه ديالو ترانكيل، ماشي ما نجحش، ولكن كنقول لكم على الطموح. يعني الا بغيتو تردوا من الجامعه افق كبير غتردوها، لان هي فعلا افق كبير. يعني ليسونسيال بور فو خصكم غير تنجحوا من بعد البكالوريا. راه الجامعه راه حاجه كبيره. كنهضر مع الناس اللي مثلا خايفين من 10 و11 ما دير لهم والو، على العكس خصك غير دير اختيار زوين في الجامعه ودير شعبه اللي كتبغيها وتحضر، ما تسوق لا الغياب لا هذا. خصك ديما تكون حاضر بحال اللي كان عندك البكالوريا. بيان. من بعد كاينين بالنسبه لليكونومي، كاينه ليسكا او لو ان سي جي، كلشي داكشي اللي قلت في ليكونومي مطبق عليكم. كاينه لينا ديال الاركتيكتور، كاينين معهد ديال الصحه، كاين معهد ديال المعاهد العسكريه، كاينين المعاهد ديال السياحه لي زيت اللي كاينه في طنجه، اللي باغي يدير السياحه والتوريزم. الفندقه حتى هو سي تري زوين ولي ديبلوم ديالو. كاين معاهد ديال الترجمه، كاينه ديك ديال فهد اللي كاينه في طنجه. كاينه حتى بالنسبه للشعبه الادبيه، كاينه بالنسبه للشعبه الادبيه حتى هما يقدروا يديروا معهد الترجمه اللي ديال فهد، ملك فهد اللي كاين في طنجه، وحتى هو الافاق ديالو زوينه. مترجم اسيري اللي كيكون محلف راه عنده افاق زوينه، واللي كيبغي اللغات. داكوغ. شنو كاين عاوتاني بالنسبه؟ كاينه كليه الطب، وهل يخفى الطب؟ كاينين بزاف منكم اللي كيقلبوا على لي مويان 18 الفوق باش يجيبوا لا ميديسين. دونك لا ميديسين اي لا فارماسي اي الدونتير كلهم كاينين في الشعبه يعني ديال العلوم التجريبيه. داكوغ. كاينين كما قلت لكم المدارس العسكريه، مدارس الصحه، مدارس ديال الاعلام والاتصال، كاينين بزاف. كاينين مدارس ديال التكوين المهني، يعني لي سونتر ديال التكوين المهني ليستيا. كاينين لي بي تي اس تقدروا ديروا فيهم مات ولا سيونس ولا فيزيك. يعني كاينين عندكم افاق كبيره، وكاينين الجامعات كما قلت لكم يا ايكونومي يا سيونس. وتقدروا بيان سور ديروا لا بغيتو شي حاجه دغوا ولا هذا، غير كيكون انسان مثلا هو اورينتي سيانتيفيك باغي يكمل في العلوم. ندوزو للعلوم الرياضيه. الحاجه اللي كتفرق بين العلوم التجريبيه، رغم ان العلوم التجريبيه راه عندهم هما حب في الاقسام التحضيريه، الا كانوا معدلاتك عاليه في الرياضيات والفيزياء راه تقدر دير الاقسام التحضيريه لولوج مدارس الهندسه واللي هما تخصص العلوم الرياضيه. نجيو للعلوم الرياضيه، عندك جميع الافاق اللي هضرت على العلوم التجريبيه بحال صوف كتزاد ليك الدفعه ديال الاقسام التحضيريه، لانك انت من نهار اختاريتي سيونس مات وانت باغي تكون انجينيور، دونك كدير سنتين ديال الاقسام التحضيريه، مات سوب مات سبي في المات ولا فيزيك ولا على حساب ديك الساعه، وكتمشي من بعد ما كتاخذ لي دو زون ديالك كدير لو كونكور كومان باش كدوز المدارس بحال ليني ليكول محمديه دي انجينيور، لينسياس، لينسا، جميع المدارس. وكاينين المدارس اللي الاقسام التحضيريه ديالهم انتيغري. كاينه ليكول غويل دو ليغ اللي كاينه في مراكش، هذه كتقبل العلوم الرياضيه اللي فيها تكوين عسكري ومهندس الا فوا، بحال كنقولوا لا ميديسين ميليتير. لا ميديسين ميليتير حتى هي يقدر يدخل لها ان سيونس مات، ان سيونس مات ولا ان سيونس اكس اللي عنده دي بون موين. كاينين معاهد ديال الصحه، كاينين معاهد ديال، اذا كما قلت لكم داك الافاق اللي عند العلوم التجريبيه كلها عند العلوم الرياضيه، ولكن العلوم الرياضيه عندهم امتيازات خصوصا في كل ما هو يعني طيران وعسكري،
الحوايج كاع اللي صعاب كيكونوا مفتوحين عند العلوم الرياضيه بمعدلات اقل وبنسبه ديال الحظوظ اوفر. اذا انا عطيتكم نبذه على جميع يعني التخصصات، على جميع الافاق. مورا اللايف غادي ندير لكم لو بارطاج ديال لي زيكران ديال المدارس، وغدا ان شاء الله غادي نهضروا على كيفيه الولوج، واش المدارس بداو كيستقبلوا الطلبات، واش تقدروا تدفعوا من دابا، اللي بغى المنحه كيفاش ياخذ المنحه، وباقي الاسئله اخرين ديال لي بروسيدور. غنحاول نجاوب على الاسئله اللي عندكم دابا. غندوز دو لوطر كوتي باش نشوف الا عندكم شي اسئله. دونك دابا 18 ديجا، غادي نخلي الاستاذ حميد باش يدير اللايف ديالو. غنشوف لي كيسيون اللي عندنا دابا، وغدا ان شاء الله غنجاوبوا عليهم في اللايف دو دومان. انا غادي نبارطاجي معكم دابا كاع الافاق اللي قلت لكم. كنتمنىكم تكونوا بخير. شكرا مروان. هنا باش ما ننساش، ها هو لا شين يوتيوب ديالي حجي فاطمه الزهراء، ولا باج ديالي فيسبوك فوتر كوتش سي موا. صيفطوا لي ميساج مروان، صيفط لي ميساج على هاد لاباج وانا غادي نجاوبك. الكونتوني ديال اليوتيوب راه خدامين فيه باش غندير لكم دي زاكومبانيمون في الصيف مورا الباك باش نستعدوا مزيان للدخول المدرسي او الدخول الجامعي. دونك كنقول لكم السلام عليكم و بون كوراج بور لا ماتيير.